السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم بهذا الفيديو راح نشرح لكم عن المنتج اللي هو الاكس 5. الاكس 5 هو احد المنتجات اللي هي من عائلة المليمتر ويف. المليمتر ويف تردداتها تكون عالية، 70,000 80,000 60,000. هاي الترددات مشكلتها انه ما توصل مسافات بعيدة. احنا بدنا نحكي بشي 10 كيلو او اقل حسب المكان اللي تريد تنصب بيه اللينك. بس الميزه مالتها انه ممكن تنقل بيها كاباسيتي عاليه، تقدر تنقل 5 جي بي. بالنسبه للاكس 5 هو من اسمه انه تقدر تنقل بيه 5 جيجا. طبعا تقدر تربط اكثر من راديو، دبل راديو، ويصير 10 جيجا. ايضا عيب هذا الفريكونسي انه يتاثر بالمطر. الكل فريكونسي هو الاستخداماته. مثل ما تشوفون الانتنة سايز مالته تجي يعني اما 30 سنتيم او 60 سنتيم. هاي اللي متوفرة تجي وياه. السوفت وير مالته يجي بيه لايسنس، ينضاف له لايسنس. هاي الموديليشن اللي موجودة بيه. الجين مال الانتنة 71. شنو الانترفيسز اللي تجي وياه؟ يجي واحد انترفيس ب 10 جيج اس اف بي. يجي بي انترفيس للمانجمنت ار جي 45 بس للمانجمنت. اما الداتا فانت تاخذها بانترفيس واحد، بكيبل واحد فايبر. طبعا يجي وياه بي او اي، تقدر تربط بي او اي او تقدر تربط عليه باور خارجي، خارج البي او اي تصعد له كيبل باور. واحنا بدنا نحكي كل شيء اوت دور هنا بهذا الموديل. طبعا درجة الحرارة من 45 ل 55. يشتغلوا بكل اجواء العراق، ماكو مشكلة. احنا ناصبين اكثر من لينك بالعراق بالمناطق الوسطى والجنوبية، يعني اللي هي تكون اكثر حرارة. هاي كل المعلومات اللي تحتاج تعرفها عن هذا المنتج. منتج كلش حلو بالنسبة اذا تريد تنقل كباسيتي عالية مسافات قريبة، فيعتبر فد حل مثالي لك. ان شاء الله بالفيديوهات الجاية رح نشرح على الاكس 10. شكرا للمتابعة.